السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المغاربة، عندي لكم نصيحة غالية جدا. قانون المالية يكون فيه تفقير للشعب المغربي ديال 2026. قانون المالية بعد التمويلات المبتكرة، يعني بيع داكشي اللي بقى في المغرب، اجيو نجيب المغربي. نصيحة: اللي بغى يشري ثلاجة يشريها قبل 2026 في هاد الايام. اللي بغى يشري تلفازة، اي حاجة كتكون بالبيت المغربي اللي محتاجها، تلفازة، ثلاجة، électroménager، شي حاجة ديال électroménager، شي فران، شي عجانة، شي غير تيشريها دابا، تكلف وتسلف وتيشريها دابا، لان في قانون في 2026 وزارة القجع غتزيد على استيراد المواد الالكترومنزلية من 2.5 ل 17% الضريبة على القيمة المضافة او ال TVA، وسميها كما بغيتي، غتزاد 17%، ماشي جوج فاصلة، من جوج فاصلة 17%. ملي غنجيبو الفلوس؟ زيد على مو.